مبروك، جالك ولد جميل. شكرا جزيلا. أخيرا بقيت أم. البقاء لله. الطفل مات بعد الولادة. انت مش قادرة تنسي وانا مش قادر اكمل. انت طالق. أنا بحبك أوي أوي، وأنا بحبك أكتر يا حبيبي. نفس العلامة اللي كانت عند ابني، معقول؟ خالد هو اللي خطط لكل حاجة. مين؟ طيب قوليلي كل حاجة. أنت حرمتني من ابني 7 سنين. كنت عايز أربيه لوحدي، أنت كنتي ضعيفة. اللي يعمل كده مش أب، أنت ظالم. ماما، أنا استنيتك 7 سنين. الفلوس اختفت من المكتب ومفيش غير واحدة دخلت هنا. والله ما خدت حاجة. مش بتاعي، والله مش بتاعي. انت مفصولة وحسابك عند الأمن ايه؟ ماما رجعتي بدري ليه؟ إجازة بس. أنا ما عملتش حاجة، ظلموني. مدير الحسابات هو اللي سرق مش سلمى. احنا ظلمنا إنسانة بريئة، لازم نصلح الغلط ده، وده لازم يتعاقب. أنا جاي أعتذر لك وحقك رجع وعايزينك ترجعي شغلك يا سلمى. الكلام مش هيغير اللي حصل. أنا فاهم، بس اسمحي لي أحاول. الاعتذار مش هيشيل الجوع اللي شافه ولادي ولا نظرة الناس اللي كسرتني. أنا محتاجة كرامتي، مش الوظيفة. يا رب، أنا مش عاوزة حاجة لنفسي، بس عيالي جعانوا وأزد الديون اللي خنقتني. كل يوم أقول بكرة أهون ومفيش حاجة بتهون. والأجر يا مدام. اتأخرتي ليه؟ المواصلات كانت واقفة يا هانم. ماما أنا شبعت. سيبه يا حبيبي خلاص. أمينة لمي الأكل ده وارميه. هو ممكن أخده الأولاد يا هانم؟ خلاص خديه. النهاردة الولاد هيفرحوا قوي. ماما جت! بصوا جبتلكم ايه؟ ماما انتي مش هتاكلي؟ أنا كلت في الشغل. يا نهار أبيض، أمينة! معلش دخت بس. كل ده يا أمينة مستحملاه وساكتة. انتي بتاخدي الأكل لعيالك كل يوم يا أمينة؟ ولادي كل يوم يناموا جعانين، بحس إني مش أم. كنت باخد الأكل عشان يحسوا إن الدنيا مش قاسية قوي، أنا بس كنت بحاول أعيشهم. من بكر الأكل هيتعمل ليكي وليهم مخصوص، وأجرك هيزيد كمان. بجد يا هانم، ربنا يكبر بخاطرك. النهاردة مش بواقي، ده أكل معمول عشانكم مخصوص. إحنا بنحبك يا ماما. وأنا عايشة عشانكم. في بيوت كتير بنعدي جنبها كل يوم من غير ما نعرف إن جواها بتحارب الدنيا لوحدها. كانت دايما أول واحدة تساعد، لو حد اشتكى تسمع له، لو حد وقع تسنده، ولو حد احتاج كانت موجودة قبل ما يطلب. الناس كانت تقول الدنيا لسه بخير طول ما فيها زيك. الدنيا لسه بخير طول ما فيها زيك، وكانت دايما تصدقهم. أنا دايما هكون هنا لأي شخص يحتاجني. بالهنا والشفا يا خالة، متقلقيش من أي حاجة، أنا جنبك. هو ليه محدش سأل عليا النهاردة؟ هو أنا ممكن أكون تقيلة عليهم؟ ولا ممكن المعروف يتنسي بسرعة كده؟ الطيبة مش غلط، الغلط إنك تدي نفسك كلها لناس مش شايفة قيمتك. مش كل اللي بياخد يستاهل، ومش كل اللي يبتسم يبقى صادق. أول مرة أحس بالراحة لأني اخترت نفسي. وحشتينا، فينك؟ اتغيرتي ليه؟ أنا ما اتغيرتش، أنا بس بقيت بعامل نفسي زي ما كنت بعاملكم. مش كل معروف بيترد في الدنيا،
بس ربنا عمره ما بينسى قلب كان نضيف. ولو حد ما طمرش فيه الخير، افتكر إنك كنت كريم، وهو اللي خسر إنسان طيب وحقيقي. خليك دايما طيب، بس اتعلم تدي الصح للصح. تعالي يا بنوتي، اقعدي جنب تيتا حبيبتك. تعالي احكي لك حكاية حلوة، أصل الحكايات ما بتحلاش غير لما الليل يسكت. زمان يا ستي البيوت كانت صغيرة، بس القلوب كانت واسعة تكفي الدنيا كلها. كان في بنت اسمها سعاد، ضحكتها تسبقها قبل ما تدخل أي مكان. وفي يوم شافها شاب بسيط، لا غني ولا وسيم قوي، بس عينه كانت مليانة حب، وكان يجي يستنى تحت البلكونة كأنه بيستنى العيد. وفي مرة رميت له المنديل بالغلط، قام شايله كأنه كنز واحتفظ بيه. أصل زمان يا بنتي الحاجة الصغيرة كانت تسعد القلب الكبير. خروجاتهم كانت بكيس ترمس وكوب شاي، مفيش مطاعم ولا فخامة، بس الضحكة كانت مالية الدنيا. وفي يوم اتخانقوا مع بعض. خلاص أنا مش عايزاك. بس يا بنتي اللي بيحب بجد ميعرفش يمشي. فضل واقف تحت المطر بالساعات، لحد ما امها بصت من الشباك وقالت: يا بنتي الراجل ده شكله ناوي يعيش معاكي العمر كله. واتجوزوا، لا فستان غالي ولا قاعة كبيرة، بس كانت فرحة تكفي بلد. وكانوا برضو بيتخانقوا ويصالحوا بعض بسرعة. أصل زمان ما كانش حد بيكسب الخناقة، اللي كان بيكسب دايما هو البيت. تيتا عاوزة تقولك يا حبيبتي، الحب مش كلام حلو بس، الحب إنك تحس بيه أمان. أحلى حاجة في زمان إن الناس كانت بتحب بقلوبها مش بموبايلاتها. وبعدين يا تيتا عاشوا مبسوطين؟ أيوة عاشوا مبسوطين، علشان حياتهم سهلة وبسيطة، وعلشان كل واحد اختار التاني. افتكري كلام تيتا، الحب الحقيقي مش اللي يبهرك، الحب الحقيقي هو اللي يطمن قلبك. تصبحوا على حكاية حلوة من بيت تيتا. أهلا ليان، مبسوطة النهاردة؟ أهلا أحمد. أيوة الحمد لله، الجو جميل جدا. أنت دايما كده مركزة في الكتب ولا مرة بتطلعي من العالم ده؟ ممكن أطلع بس لما أكون مع حد بيضحكني زيك. عارفة يا ليان، أنا كل مرة بشوفك فيها قلبي بيكون أسعد. وأنا كمان يا أحمد، مجرد وجودك حواليا بيخلي كل حاجة أحلى. تيجي نقوم نتمشي شوية؟ فكرة حلوة قوي. يلا بينا. الجو بيمطر. ووه، المطر حلو كده، يلا بينا. أكيد مع بعض هنبسط أكتر. يلا ندعي في المطر. نفضل سوا طول العمر. يا رب يا حبيبي. يا رب يا حبيبي. الجو بقى حلو قوي. فاكرة لما كنا صغيرين وكنا نلعب في الحديقة؟ أيوة طبعا فاكرة يا أحمد، كانت أيام حلوة، بس دلوقتي وجودك جنبي وأنت جوزي حبيبي أحلى مليون مرة. كل يوم معاك هو أجمل يوم في حياتي. انت أحن حد في حياتي. ماما، بابا بيحضن ماما. وانت كمان يا حبيبي. أنا كمان عايز حضن. تعالى يا بطل. أنا بحبك أوي يا بابا وبحبك أوي يا ماما. وانا بحبك اكتر يا حبيبي. وأنا كمان بحبك يا قمر.